قعدتنا اليوم ولمتنا اليوم لما رقابيه فيها برشا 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 محبه وفيها برشا اعتزاز وبرشا نشوه بالانتماء، ونفتخروا ان من سلاله مزيانه برشا سلالتنا لهالارض الطيبه، الارض المعطاءه، الارض الغنيه بالتراث وبالعادات وبالتقاليد. نرجع لضيفتي المزيانه برشا اليوم معايا اللي منورتنا حقيقه في البلاتو، مبروك جدالي. مبروكه غنيت لنا قبل في بدايه الحصه رقبه عراد، وفهمناها اللي تحكي على المقاومه الشعبيه في مدينه رقاب وتخليدا للمجاهد والشهيد محمد بشلوله الله يرحمه، اللي هو غني عن التعريف صراحه في مدينه رقاب، وهو احد ايقونات المقاومه الشعبيه في مدينتنا. شنو الغنايه الثانيه اللي جبتيها لنا؟ انا اليوم راه باش نتعبك شويه، ماذا بينا اليوم نغنوا اكثر من اللي نحكوا. ما يصيرش نغنوا كري حرامك وخمريك. فما اللي يقول على فكره، فما اللي يقول هزي حرامك وخمريك، وفما اللي يقول كري حرامك. ريت نحن راهو تراث واحد، اما من منطقه لمنطقه ومن عرش لعرش فيها شوي اختلاف، يا اما اختلاف في الكلام في بعض الكلمات مش الكل، يا اما اختلاف في طريقه الاداء في اللحن. انت تو قلت لي كري حرامك وخمريك، انا نسمع يقولوا كري حرامك وخمريك. انت بالسماع بالتوارث تقولوا كري. احنا مثلا هاو انا مبروكه من نفس المدينه من رقاب، هم يقولوا كري حرامك واحنا نقولوا هزي حرامك. حرامك به برا كري انت حرامك يا مبروكه اليوم في كرنفال. كري حرامك المزيان، ما شاء الله عليك، لبسه مزيانه برشا وحرام مزيان وما شاء الله عليك. يلا مبروكه هزي حرامك وخمريك، وتو نحاول نتبعك شويه، خلينا ننشط شويه الاجواء. كري حرامك وخمريك وخمريك هي وراي واش انتك عذبتنا لا مال ولا باش نشريك ولا يشريك ولا كرهبة وصلاتنا. نغني معاك معناها هكا هو احراج في المباشر توا من مذيعه ومعده ومقدمه الى فنان. برا ما يسالش مبروك لازم وحده تشد لها هكا يتسمى وهيك الجبال ويا تعارقة وبالحرايق حريقة في حريقة وحريقة اشعل بزايا وهزي حرامك وخمريك وعال واش متاك بلايتني ولا مال ولا باش نشريك ولا نشريك غير كلمتها يحصلتني ويا قسمة ويا مخذبة بالحنانية ويا دمعة العين حافي وحافي ويا مصوبة بالحفانية وهزي حرامك وخمريك وعال واش انتك بلايتني ولا مال ولا باش نشريك ولا يشريك غير كلمته يحصلتني. الله ولا حد يخليني بالخير جرى